بص، هو موضوع الحلقة أصلا غير، بس في فيديو جالي من النهضة في مصر وأنا مش قادر أفوته الصراحة. الفيديو عبارة عن أطفال صغيرين اتخانقوا مع بعض، والموضوع اتطور لخناقة كلامية بس كده بين الأسرتين. فالشرطة نزلت بقى، والمخبر اللي انتوا شايفينه ده شتم الست دي يا مؤمن بألفاظ مش هينفع أسمعها لك. وبعدين راح هو وزميله مسكوا في جوزها الغلبان إفيان وتهزيق وإهانة. على مشاهدة عشان تتبسط المشاهد. الراجل الشقيان يا عيني، الراجل الشقيان يا عيني اتهان قدام مراته وعياله واهل منطقته كلهم، واتقهر على رجولته قبل ما يروحوا معاه القسم ويكمل القصيده هناك. بس كده يا مؤمن، ناخد بقى احنا الفاصل بتاعنا، ونحب دايما احنا قبل الانترو نقول الكلمه الشهيره يلا بينا. طب يلا بينا. سنة 1986 يعني في عهد مبارك وبعد رحيل السادات ب5 سنين بس، انتجت السينما المصرية فيلم البريء اللي كتبه المؤلف وحيد حامد. الفيلم كان بيتكلم عن فترة القمع اللي كانت بعد سنة 1977، يعني بعد انتفاضة الخبز اللي كانت في عهد السادات. والكلام ده للناس اللي مش مصدقة ان السادات كان برضه ديكتاتور وكان بيحكم مصر بالحديد والنار، وكانوا مصدقين حكاية بطل الحرب والسلام دي. المهم يا مؤمن ان الفيلم غير انه اتكلم عن القمع والتنكيل بالمعتقلين السياسيين اللي هم عبروا بس عن رأيهم ساعتها بكل سلام، فاتكلم كمان عن السجون اللي ريحتها فاحت بالمرضى وكبار السن وحالات القتل خارج اطار القانون. هوب بتروح منظمات عالميه تطالب ان هي تشوف السجون دي من جوه وايه اللي بيحصل فيها. فالمخرج المبدع عاطف الطيب راح مبروز المشهد اللي كتبه وحيد حامد ببراعه الحقيقه، اللي هو مش معقول هنوريكم الاهانه والضرب والحبس الانفرادي واكل الحيوانات اللي بنقدمه لهم وكل البلاوي اللي بنعملها. يعني راح الراجل عامل مشهد لذيذ كده. الراجل تخيل في الفيلم بتاعه ان مأمور السجن عمل عكس كل ده تماما، راح مبيض السجن بالوان مبهجه وجاب شويه ادويه ورصهم في الصفوف على كام كتاب كده لزوم ثقافه المساجين ورفع الوعي بتاعهم، على حته مطبخ شيك كده بشويه طبيخ كده ريحته خلت اللجنه اللي بتفتش نفسها راحت ليه، واكلوا منه يا مؤمن من حلاوته وريحته الجميله. بس كده يا مؤمن، هو المشهد ده تحديدا اللي احنا عايزينه من الفيلم. تدور الايام يا مؤمن وبعد اكتر من 33 سنه على فيلم البريء ده يطلع تقرير من الامم المتحده ان السجون المصريه حاشا لله غير ادميه، وانها كانت لا قدر الله سبب مباشر في موت الدكتور مرسي وكتير غيره. وده يعني زي ما بيرموا بلاهم علينا بيقولوا بسبب الحياه الغير ادميه والاهمال الطبي. فتقوم برضو المنظمات الحقوقيه تطالب ان هي تشوف السجون دي، يقوم عسكرك يا مصر بدون اي ابداع واخدين فيلم البريء وعاملينه كوبي وبس ويعملوه فعلا في الواقع. حاجه كده ما شاء الله يعني، ولا في الاحلام. حاجه تخليك كده تتمنى تكون مسجون وتنعم بكل الخير اللي انت شفته ده. بس انت عارف التصوير ده كان فين حضرتك؟ ده كان في سجن العقرب الشهير. طب عاوز تعرف يعني ايه سجن العقرب؟ طب اسمع معايا كده. سياده اللواء ابراهيم عبد الغفار مأمور سجن العقرب السابق بذات نفسه، وهو بيتكلم وبيفضفض براحته على الفضائيات المصريه بعد ثوره يناير بكام يوم بس. اعتبر ان عقربه لدعت المساجين اللي دخلت او لدعت البني ادمين اللي دخلت فيهم. سجن لا بتخش له شمس ولا هوا، يعني يا دوبك الهوا على قد الاستنشاق، واحيانا في الصيف قوي تلاقي الريحه عاطنه. ده هو متصمم على انه يبقى كده، هو متصمم على ان اللي يخش ما يرجعش منه تاني اللي ميت. كان متصمم للسياسيين. عرفت بقى حضرتك خلاص يعني ايه عقرب؟ طب تعرف ان سكان العقرب الحاليين هم الاخوان المسلمين والمتعاطفين معاهم؟ طب نسمع بقى نفس اللواء في نفس اللقاء لما كان عندنا حريه تعبير يعني وكده. يعني مثلا انا اقسم لك يمين بالله وانا قاعد في هذا المكان ان جميع القضايا اللي اتعملت للاخوان المسلمين ملفقه في عهد حبيب العبد. جميع القضايا بلا استثناء اللي اتعملت للاخوان المسلمين ملفقه. كنت بتتعاطف مع المساجين؟ اتعاطف مع اي واحد مظلوم في الدنيا. طب ما بقول لك ايه يا عم عبوده، خد بس تعالى اقول لك ازاي اللي في العقرب دول اخوان ويطلعوا في الفيديو كده مبسوطين وما يعترضوش. ما كانوا فضحوهم وقالوا على اللي بيحصل يا عم. ما انا جايب لك الجديد يا نجم. هعمل لك حلقه طويله عريضه انا من غير ما اجيب لك الزتونه. يبقى اروح ابيع مخلل انا بقى ولا اشتغل لواء حسن وملحوظه صغنونه قبل الزتونه. الكلام اللي هتسمعه دلوقتي على مسؤوليتي من مصدر من جوه قطاع السجون ذات نفسه، واتحاسب انا عليه شخصيا. قشطه. يوم الاثنين 4 نوفمبر، يعني الاثنين اللي فات لا اللي قبليه، اللي هو من 10 ايام بالظبط، راحت قوه من مصلحه السجون لسجن ترى الساعه 6 مساء، واخدوا من هناك يا مؤمن 10 مساجين بالعدد، واسمائهم كالتالي: السجين محمد زين محمد اللي في الصوره قدامكم ده، وزميله السجين محمد زكي جابر الماثل امام موبايلاتكم برضو. الاثنين دول يا مؤمن كانوا قاده المجموعه اللي هم 10 تنفار. الثمانيه اللي فاضلين اسمائهم كالتالي: كمال صبحي محمود، احمد ابو السعود، محمود حسن، احمد ثروت ابو الفتوح، باسم سعد محمد،
احمد صابر عبد الحميد، مصطفى صلاح الدين همام، محمد خيري السبعاوي. وهنا بقى هتشوف اخوك محمد خيري السبعاوي وهو بيمثل دور المريض في عياده ملهاش وجود اصلا واتفرشت بس قبل الزياره بيوم. ولو حد سمعني دلوقتي من قرايبه او معارفه او اصحابه ويعرف ان محمد لا من نزلاء العقرب مش من سجن ترى وجاي اليوم ده كده هديه، يتفضل يكتب لي تحت هنا في التعليقات ويفضحني ويقول ان انا كذاب، وانا وربي هنزل تكذيب واتراجع عن كل اللي قلته على الملأ. ال10 دول يا مؤمن وصلوا سجن العقرب اللي هو 992 الساعه 7:15 بالليل، وكان معاهم ضابط الامن الوطني اللي اسمه احمد مراد. وطبعا احمد مراد ده اسم حركي عشان محدش يتعرف على شخصيته الحقيقيه. هو الراجل مش عايز الناس تعرف ان اسمه الحقيقي عمرو المفتي، وان دي صوره عمرو بيه المفتي لما كان ضابط امن وطني في بني سويف بعد ما صف عدد كبير من الشباب في بني سويف وصور اسلحه جنبهم بعد ما ماتوا، والنتيجه انه اترقى واتنقل لقطاع السجون في القاهره. ما تزعلش عمرو بيه مفتي، قصدي احمد بيه مراد، انت مجرم كبير ما شاء الله، ولازم عيلتك كلها تتعرف على جرايمك بل الشعب المصري كله. المهم يا مؤمن مين اللي استقبلهم في العقرب؟ الضابط المجرم ده برضه اللي اسمه احمد ابو الوفا. احمد ابو الوفا ده بيشتغل مفتش مباحث منطقه ترى، ولو احمد بيه ابو الوفا مش مصدقني فبالاماره ال10 رجاله اللي جبتهم من سجن ترى لسجن العقرب عشان يمثلوا وهم داخلين السجن المخبرين بتوعكم مترصوا عشان يعملوا لهم التشريف اياها، فانت قلت لهم بالنص لا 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 دول الرجاله بتوعنا محدش يقرب منهم. عايز اماره ايه اكتر من كده بقى؟ وعلى فكره الراجل اللي جنبك اللي سيح لك هو برضه اللي بعت لي صورتك دي وقال لي انشرها يا عم للناس وقول لهم ان الراجل ده هو اللي مسؤول عن التعذيب والانتهاكات في سجن العقرب. يا ساتر يا اخي الناس من جوه بقت وحشه وحشه وحشه. يبقى عامل صاحبك وحبيبك ويروح من وراك يفتن لعبد الله الشريف عليك، اخس مش رجوله برضه. السجن يا فندم كان متبيض قبل ما المساجين ال10 يروحوا بيوم واحد، وحاطين 10 سراير في 5 غرف بس فيه. كل غرفه كان فيها 2 بس من ال10 دول، نظافه بقى ومراتب وغطيان وتلفزيونات ومراوح وشغل عالي قوي. كان ناقص بس يجيبوا لهم DVD. والصبح جالهم الوفد بتاع حموم الانسان يا مؤمن وصوروا معاهم في الغرف وصوروا معاهم في المكتبه وصوروا معاهم في العياده، وقالوا كل الكلام الزور عن سجن مش سجنهم اساسا ولا يعرفوا عنه حاجه، في حين ان المساجين الحقيقيين اللي جوه السجن مرميين جوه في غرف لو صرخوا فيهم بعلو حسهم صوتهم مش هيخرج بره زنازينهم من كميه الخرسانه الهايله اللي بين كل زنزانه والتانيه. وطبعا كل الفيلم اللي سمعتوه ده والترتيب الغبي ده من اخراج العميد خالد يوسف اللي بيشتغل مدير جهاز الامن الوطني في منطقه طرق، ده اللي هو البيج بوس بتاعهم وكبيرهم الذي علمهم الغباء، واللي هو ده بقى مسؤول عن ارواح المصريين اللي جوه هناك. معلش انا عارف ان انتم ما بتحبوش الظهور لانكم زاهدين في الدنيا، بس الشعب المصري لازم يتعرف عليكم علشان يبقى فاكركم ويكافئكم يوما ما باذن الله. واقفين بتشووا كفته للمساجين باسياخ فضيه اول مره تتحط على نار يا اغبياء، حاطين خلاط وغلايه ما فكرتوش تصبوا فيهم شويه ميه عشان يبانوا ان هم اشتغلوا قبل كده يا اذكى اخواتكم. عاملين رصه بسكوتات علب كامله مش ناقص منها باكو واحد يا مجانين يا مجانين. ده مشهد فيلم البريء اقسم بالله مقنع عن المشهد الواطي بتاعكم ده يا محدودي الفكر والمنطق. عاوزين تشوفوا مطابخكم الحقيقيه؟ فهي دي بقى حبيبي المطابخ بتاعتكم، هو ده الفول المدود بتاعكم، هي دي حلالكم المعفنه واماكنكم القذره وعيشكم الناشف وحلاوتكم المجبسه اللي نشرها محمد سلطان على صفحته. اما ده بقى فده فيديو تاني راح للجزيره برضه من جوه السجن من يومين. شوف بعينك القذاره والنتانه اللي اساتذه جامعه ودكاتره ووزراء سابقين عايشين فيها بقالهم سنين. وعايزك برضه تشوف الفيديو اللي راح لتلجراف البريطانيه من سنتين وفي زنزانه كامله متصوره بالصوت والصوره، عشان لما حد يقولك ان السجون مقابر الاحياء تصدقه وتقول له كمان ان اسوأ مقابر مقابرنا. ايه الفيديوهات صدمه مش كده؟ طب هصدمك بمعلومه برضه ان معظم الزنازين اصلا ما فيهاش حمامات، اما اللي فيها حمامات فاتفرج على الفيديو ده عشان تعرف شكل الحمام اللي انت متخيله ممكن يكون ازاي. زي ما حضرتك شايف عباره عن حفره قذره في مكان ضيق وشكله غبي ما فيهوش حتى شويه ميه عشان تنظف نفسك. عرفت الذل والمهانه اللي المعتقلين عايشين فيهم؟ طب تحب تسمع عن معاناه اهاليهم في الزياره ولا بلاش دي علشان دي عايزه لها حلقه لوحدها باين لك فيه الجحيم المقيم اللي اسمه الزياره. بس انا هنا بقى ليا شهاده قدامكم وامام الله سبحانه وتعالى، وخد بالك ان اجمع العلماء على ان من اشهد الله على كذب فقد خرج من المله. اشهد الله اني كنت في زنزانه 2 متر في 2 متر ونص كنا فيها 13 واحد. اشهد الله ان الزنزانه دي ما كانت تصلح ان يعيش فيها 13 حيوان مش 13 انسان من قذرتها ومن الحشرات اللي سكناها. اشهد الله ان كنا بنقضي حاجتنا في صفيحه قذره في زاويه في الزنزانه قدام بعض عشان ما كانش في حمام. اشهد الله ان اكل السجن لو اتقدم لكلب او
الحمار لا يقرف منه من زفارة ريحته ونتنته، وما كان بياكلوا الا اللي محرومين من الزيارة او اللي معهمش فلوس يجيبوا اكل من الكانتين. وتعرفوا كمان ان الزفارة والنتنة دي كانت مقصودة. طب تعرفوا ليه كمان كانت مقصودة؟ عشان الباشا المأمور بعد ما المساجين بيرموا الاكل ده كان بيخلي مساجين تانيين يشتغلوا بالسخرة ويلموه من الزبالة ويفرشوه بره العنابر تحت الشمس وينشفوه، عشان يجي بعدها تاجر الاعلاف يشتريه والباشا ياخد فلوسها يحطه في جيبه. الزنازين في السجن متقسمة مخدرات واداب واموال وجرائم نفس وسياسي وغيره وغيره، الا ان في حاجة جوه اسمها العنبوكة. العنبوكة دي بقى حضرتك مجرد غرفة كده اكتر قذارة من الزنازين ذات نفسها، وانت جاي في اول يوم ليك في السجن او حتى خرجت ورجعت السجن تاني سواء كنت في جلسة او في غيره، فلازم تشريفة كده تبات في العنبوكة دي 3 ايام بلياليها مع اشكال واصناف غريبة من البشر كله فوق بعضه حرفيا. كل يوم الصبح في ال3 ايام جحيم دول هيطلعوكم صف كده ورا العنبر ووشكم للحيط، وتقلعوا كده اعزكم الله بنطلوناتكم، ووراكم صف مخبرين واقفين بيتفرجوا عليكم وانتوا قاعدين بتقضوا حاجتكم كده في العراء، عشان يشوفوا يعني حد مهرب حاجة جوه السجن في معدته ولا لا. كانوا قادرين قوي يجيبوا جهاز يكشفوا بيه من بره كده على اللي في معدتكم وتدخلوا زنازينكم من غير ما تقلوا قيمتكم، بس في الحقيقة هم بيبقوا قاصدين يذلوكم. اشهد الله اني شفت بعيني دي 3 شبان ماتوا من ضيق التنفس في العنبوكة دي في ليلة كلها صريخ وخبط على الباب عشان يرحمونا ويطلعونا، ما طلعونا وما رحمونا ولا حتى الباب اتفتح الا الصبح. واكتشفنا بعدها ال3 دول تحت رجولنا. اشهد الله ان ال3 دول قدام عيني اتفتح بقهم واتحط لهم في مخدر متدوب في كوبايه ميه عشان تقرير الطب الشرعي يقول ان هم ماتوا من جرعه مخدرات زايده. انت متخيل؟ فجر. بوابه السجن الكبيره حضرتك اللي بتشوفها دي فيها باب تحت صغير ارتفاعه 1.5 متر بس، عشان وانت داخل السجن توطي كده وتتكسر وتحس بالمهانه. وده طبعا مع التشريفه اللي بتبقى عباره عن صفين من المخبرين ورا الباب، كل واحد فيهم ماسك شومه قد دراعك وبيضربوا في اللي داخلين عشوائي، وانت ورزقك بقى رجلك دماغك ايدك اي حاجه تيجي في طريقك. اما بقى البوابات الكبيره مش بتتفتح الا للباشا الكبير المأمور او الضباط الكبار. هتتضرب جوه وتتهان لاتفه الاسباب، هتعيش حياتك جوه في جو مكهرب وانت عارف ان في وسطكم مرشد او مخبر للباشا ضابط المباحث، ولو امك داعي عليك بقى هتروح التأديب. وده اسوأ مكان موجود على هذا الكوكب المعتم بعد البراكين، لدرجه انك لما ترجع تاني الزنزانه القذره وسط زمايلك ممكن تبكي من الفرحه ان انت خرجت من المكان ده. هتشوف مراتك في الزياره وهي جايبه لك شيله مدت ايدها لطوب الارض عشان تجيبها لك لقمه انت مش هتعرف تبلعها. ويا سلام بقى لو عندك طفل وحبيت تبوسه او تحضنه كده ولقيته مخضوض منك ومتاخد ومش عارفك وكانك مش ابوه، انت حرفيا بتموت بالبطيء. وغير كده انت هتخرج من السجن تقعد لك من 2 ل3 شهور لسه بتحلم ان انت جوه السجن. هتشوف في الكوابيس ان انت فعلا لسه جوه، هتقوم جسمك مكسر من النومه الزباله، هتسمع المصير وهو بينادي وبيتمم على العنابر بالارقام، هترن في ودانك طبليه الاعدام وهي بترن الفجر مع صريخ واستغاثه الناس اللي بيخشوها. فكل الجحيم اللي انت شفته ده بقى ويجي واحد اقل وصف ليه ان هو فاجر فيزوروا للناس ويقلبه لهم على الشاشه ان هو مجرد نعيم مقيم. اجرام زي ما بتشوف مصر اللي في التلفزيون وتنزل الشارع تتصدم بواقعها كده. اللي زور فيديوهات السجون هو اللي عمل انقلاب قبل كده وسماه ثوره، وهو اللي قال الجيش ملوش طمع في حكم مصر وحكمها بالحديد والنار، وهو اللي قتل الناس في المظاهرات واعتقل اللي كانوا ماشيين جنبهم وبيحاكمهم النهارده بتهمه قتل زمايلهم، هو اللي قال وبكره تشوفوا مصر ومصر على ايده بقت اسوأ واضل سبيل. الشيزوفرينيا دي بقى بقت اسلوب حياه، كل حاجه وعكسها. الراجل اللي اتهان في بدايه الفيديو قدام مراته وعياله واهل حتته، تخيل يا مؤمن ان هو اللي اتصل بشرطتنا الموقره عشان يتحمى فيهم. والغلبان اللي بيقول عننا وغير ان احنا عاوزين نخرب البلد وبيهتف للعسكر، هو عارف في قرارة نفسه ان هم اللي خاربينها ومضيعيني ومضيعينه، وبيجعر وبيقول بعلو صوته ده هم اللي بيحمونا، مع انه عارف ومتاكد ان هم بس بيحموا الكرسي مني ومنه ومن اي مصري تاني. شوف الغلابه اللي ماتوا امبارح في قتال البارود وهم بيلملموا من الارض عشان يعيشوا، ماتوا محروقين في مشهد من فيلم رعب وحرقوا قلوب اهاليهم عليهم. مين اللي جوعهم ومين اللي حواجهم ومين اللي خلاهم يمدوا ايديهم ويحتاجوا المال عام مش بتاعهم؟ عزيزي المتابع، ان الباطل هش وضعيف مهما تظاهر بقوته وسطوته، وها هي الاكاذيب الملياريه تنهار ببعض كلمات مجانيه في بضع دقائق. انه شيطان، انه يقتات على جهلك، ياكل ويشرب من وعيك، فحاربه بالفهم، احرقه بالمعرفه، اقرا عليه ايات الحجه والمنطق، وانتفض لعقلك قبل
قبل بدنك، واصرخ فيه بعلو صوتك، وإذا صرخت فأسمع، وإذا ضربت فأوجع، فإن العاقبة واحدة. بس كده يا مؤمن. سلام عليكم. عسكروا نيمون اليوم بحاله، سهرونا الليل بطوله، قلبوا حال الدنيا يابا، واللي معدول يقلبوا له. عسكر التبس كليتا مسخرونا ومسخروا له، عسكرينا مسكينوا له عسكرونا وعسكروا له. نيمون اليوم بحاله، سهرونا الليل بطوله، قلبوا حال الدنيا يابا، واللي معدول يقلبوا له. عسكر التبس كليتا مسخرونا ومسخروا له.